الله اكبر ولله الحمد قال عليه الصلاه والسلام من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر وقال النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين عبعات الخطبة يكبر التكبير في خطبة العيدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من تزكى اسم ربه فصلى الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا من يهد الله ومن فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رسل ومن يعطي فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم عليه وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله، اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وفاطمة لا تغادر ذنبه، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم. ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يدونهم السلطان ظل الله في الأرض من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على محمد صلى الله عليه صلى الله صحبة من صنعته والليل تجامل من وفرته صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله محمد صلى الله عليه يا نبي سلام عليك يا رسول سلام أخفى البدر علينا واختفت منه البدور مثل حزن ما رأينا قد تويا وجه السرور يا نبي سلام عليك آه يا رسول آه سلام يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك, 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 عليك أنت شمس أنت بادر أنت نور فوق نوري أنت لفر وقاليا يا حبيب سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك سلام

আমরা সবাই সবার জন্য দোয়া করি সকলের মায়ের মরফিদের জন্য একটু আমরা করতে যেতে পারছি আরেকটু সামান্য আপনাদেরকে করতে দিই আমাদের গ্রামেরই এক ভাই চারজন কিছুদিন আগে অ্যাক্সিডেন্ট করেছে তো তার জন্য সব জিনিস আমরা নিজেরাই একটু উঠতে যাই